السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا اللقاء الحي رقم 11 لمقرر مبادئ التمويل والاستثمار. إذا بعض اللحظات في انتظار التحاق الإخوة والأخوات بمنصة اللقاء والتأكد من وضوح الصوت. إذا إن شاء الله الصوت يكون واضح. إذا بعض اللحظات قبل البدء في استعراض محاور هذا اللقاء. إذا نبدأ على بركة الله. مرحبا بكم، مرحبا للتحق بنا الآن. إذا في هذا اللقاء رقم 11 بإذن الله غدا الأحد نكمل بإذن الله المنهج، كل فقرات المنهج وكل محاور المنهج غدا نخلصهم بإذن الله. وتفضل زي ما قلت لكم سابقا حصة إضافية راح نسويها لكم، هي حصة مراجعة راح تكون يوم السبت المقبل بإذن الله نفس التوقيت. إذا هذا اللقاء رقم 11، غدا رقم 12 وننهي المقرر كامل المنهج، والسبت المقبل فقط حصة لمراجعة بعض المسائل العملية اللي تطرقنا لها طيلة هذا الفصل. إذا نبدأ على بركة الله في استعراض محاور هذا اللقاء بإذن الله. اليوم راح نشوف معدل دوران الزمم المدينة والزمم الدائنة. راح نشوف كذلك معامل فعالية إدارة رأس المال أو فعالية إدارة رأس المال العامل. راح نفهم ما هو رأس المال العامل وكيف نقيس فعالية إدارة رأس المال العامل. المحور الثالث راح ننتقل إلى نسب الربحية، وبالتحديد راح نشوف إلى معدل العائد على الأصول، معدل العائد على حقوق الملكية، وأخيرا ربحية السهم الواحد. وبالتالي تقريبا ننهي الفقرات المتعلقة بالتحليل المالي. نعود نذكر احنا اليوم بإذن الله بصدد استكمال ما بدأناه في اللقاءات السابقة، وهو محور التحليل المالي. كان تذكروا رينا سابقا التحليل الأفقي، التحليل العمودي، ورينا كذلك التحليل بالنسب المالية. وكنا استعرضنا في اللقاءات السابقة وفي اللقاء السابق بعض النسب المالية مثل نسب السيولة ومعدل دوران المخزون وغيرها من النسب المالية اللي تطرقنا لها في اللقاءات الفارطة. اليوم نكمل في النسب المالية، وهي نسب بالطبع تساعد المحلل المالي على تحليل القوائم المالية للشركة. زي ما قلنا سابقا النسب التي يستعملها المحلل المالي تختلف حسب الغرض من التحليل.
ما معنى حسب الغرض من التحليل؟ يعني حسب الهدف من التحليل، هل هو الهدف الربحية؟ هل هو الهدف تحليل سيولة الشركة؟ هل هو الهدف تحليل الاستثمار أو التوسع أو ما غير ذلك؟ فيوجد العديد من النسب المالية، وبالطبع اختيار النسب يكون حسب الهدف من عملية التحليل أو الغرض من عملية التحليل. اليوم رح نشوف معدل دوران الذمم، والهدف منه هو تقليص الفرق بين مديونية الشركة ودائنيتها. ما المقصود هنا؟ يعني هنا من خلال أو الهدف من هذه النسب هو الوصول إلى الموازنة بين مديونية الشركة ودائنيتها. بعبارة أخرى، جعل مدة مديونية الشركة للغير تكون أكبر أو أطول ما يمكن، وبالطبع الشركة من جهة ثانية تقوم على تقصير مدة الدائنية. ما معنى هنا؟ يعني عندما تبيع مثلا السلعة حقتها إلى العملاء، فإنها تحاول أنها ما تعطيش مدة تحصيل طويلة، لأنه لو تعطي مدة تحصيل طويلة فرح تكون الحسابات المدينة المبالغ حقتها كبيرة، ورح تكون فترة التحصيل طويلة، مما يؤثر سلبا في بعض الحالات إذا يكون مثلا الالتزامات حقت الشركة، الاستحقاقات حقتها تكون قصيرة. ما معناه؟ يعني مثلا نشتري المواد الأولية من عند الموردين وأتحصل مثلا على مدة سداد فقط 10 أيام، ائتمان تجاري ل10 أيام فقط، وأبيع للعملاء حقاتي ونعطيهم فترة سداد 20 يوم. فهنا فيه أكيد إمكانية أنه الشركة تقع في عجز وقتي في السيولة، لأن الفترة اللي راح تحصل فيها الفلوس من عند العملاء حقاتها أطول من الفترة اللي مفروض تدفعها إلى الموردين حقاتها. فإذا يجب على الشركة أن تقوم بالموازنة أو الموائمة بين مديونيتها ودائنيتها. بعبارة أخرى، جعل مدة مديونيتها للغير أطول ما يمكن، وجعل مدة الدائنية أقصر ما يمكن. وبالتالي هنا لإدارة الدائنية والمديونية حقت الشركة من المهم أن يقوم المحلل المالي بحساب نسب مالية تقيس مدة تحصيل الذمم المدينة مثلا. بعبارة أخرى، كم نعطي لعملائنا من مدة للسداد، أو كذلك نقدر نحسب المعدل دوران الذمم الدائنة هنا بالنسبة للموردين، كم نتحصل من عند الموردين حقاتنا كفترة للسداد. إذا نبدأ بالمعامل دوران الذمم المدينة، ونرجع لتمريننا اللي بدينا فيه المرة الفارطة. كانت تتذكروا رح نكمل على نفس التمرين، يعني اللي فيه البيانات حقت مقتطفات من قائمة المركز المالي ومعلومات أخرى، رح أعرضه أمامكم الآن. إذا هذا مثالنا اللي حسبنا عليه النسب في اللقاءات الفارطة، هذا نفسه. ولكن اليوم أكيد رح نحسب نسب أخرى. رح أبدأ بمعدل دوران الذمم المدينة. ما معنى معدل دوران الذمم المدينة، أو كذلك يطلق عليها معامل دوران الذمم المدينة؟ هذا المعدل أو النسبة مهمة جدا لكي نعرف معدل تحصيل الذمم المدينة الناتجة عن المبيعات الآجلة. فإذا معدل دوران الذمم المدينة هو الناتج عن المبيعات الآجلة. ما معنى المبيعات الآجلة؟ يعني المبيعات اللي تبيعهم الشركة للعملاء حقتها، ولكن فترة تحصيل الكاش أو فترة الحصول على مبلغ المبيعات رح يكون بعد فترة بالآجل. فهنا رح يتم تسجيل المبالغ في
الذمم المدينة. إذا الذمم المدينة هي ناتجة عن المبيعات الآجلة. ولمعرفة معدل تحصيل الذمم المدينة بالطبع نقوم بحساب بما يسمى معدل دوران الذمم المدينة. والنسبة هذه تساعد كثير المحلل المالي في الشركة لكي يعرف استراتيجية الشركة فيما يخص مدة التحصيل، أو يعرف كذلك سياسة تسويق الشركة، كم تعطي الشركة لعملائها من مدة لتحصيل الأموال ومن غير ذلك. فلهنا تحاول الشركة أكثر ما يمكن أنها تقلل من مدة التحصيل، أوكي؟ لأنه في هذه الحالة راح تحصل على موارد بالطبع قصيرة الأجل تساعدها في تمويل الدورة التشغيلية للشركة، لأنه كلما طالت هذه المدة، مدة التحصيل الذمم المدينة، كلما طالت كلما هناك احتمال أن الشركة تقع في نقص في السيولة، في نقص وقتي للسيولة، وبالتالي تضطر إلى الاقتراض. وعندما تقترض فبالطبع هناك تكلفة حقة التمويل، وتكلفة التمويل بالطبع راح ترفع من تكلفة الشركة وبالتالي تقلل من أرباحها. فيفضل هنا أن المدير أو المسؤول عن القسم المالي في الشركة أنه يحاول أن يوائم بين الحسابات المدينة والحسابات الدائنة، بين مديونية الشركة وبين دائنيتها. أوكي؟ إذا أمامنا هذا النسب اللي راح نحسبوها الآن. إذا عندنا صافي الذمم، تعريفها هي قيمة المديونية ناقص قيمة الدائنية. هذه صافي الذمم، قيمة المديونية ناقص قيمة الدائنية. نبدأ معدل دوران الذمم المدينة، نقوم بتحصيلها عبر قسمة صافي المبيعات على رصيد الذمم المدينة. بالطبع صافي المبيعات الآجلة على رصيد الذمم المدينة. في التمرين حقاتنا لهنا عندنا صافي المبيعات، هنا نفترض أنها بالآجل كم 20,000 ريال، وعندنا رصيد الذمم المدينة اللي هي 2200. رصيد الذمم المدينة موجودة في الجدول الأول فوق، كانت لاحظوا رصيد الذمم المدينة في الجدول الأول 2200. أوكي. وبالنسبة لصافي المبيعات في الجدول اللي على اليسار، إذا هذا صافي الذمم المدينة هنا، وهنا صافي المبيعات الآجلة اللي هو 20,000. إذا نقسم 20,000 تقسيم 2200 يساوي 9.1. لهنا هذا يسمى معدل دوران الذمم المدينة. بالطبع النتيجة حقتها بالإيش؟ من مرة، يعني كم تقوم الشركة من تحصيل حساباتها المدينة من مرة في السنة الواحدة، يعني تقوم بتحصيل 9 مرات تقريبا الحسابات أو الذمم المدينة في السنة الواحدة. بالطبع كلما كان هذا المعدل مرتفع كلما يعتبر جيدا أن الشركة تقوم بتحصيل الذمم المدينة بطريقة جيدة. أوكي. تقول لي نفس السؤال السابق، هل هذه النسبة جيدة أو غير جيدة؟ هل المعدل هذا جيد أو غير جيد؟ الجواب نفس الأجوبة السابقة، أن هذا يختلف حسب نشاط الشركة وحسب القطاع. فيه أنشطة حقت شركات اللي تتطلب أنه فترة التحصيل تكون أطول، أنه المبيعات تكون جزء مهم منها بالآجل ويفترض أنه يكون هناك فترة انتظار أكثر. ولكن في أنشطة أخرى اللي بالطبع يعني المبيعات الآجلة لا تمثل الجزء الأساسي، أغلبية النشاطات بالكاش، وبالتالي بالطبع النسبة هذه تختلف. وغالبا عند التحليل المالي نقوم بمقارنة النتائج حقت الشركة، معدل دوران الذمم المدينة، نقارنوا إما بمتوسط القطاع اللي تنتمي له الشركة، أو كذلك مقارنة أخرى مقارنة تاريخية عبر الزمن. يعني مثال
لو فرضا أنه معدل دوران الذمم المدينة في شركتنا في هذا المثال 9.01، هذا ما وجدناه، وفرضا أنه متوسط القطاع 15، فهنا في إشكال في تحصيل الذمم المدينة لهذه الشركة مقارنة بالقطاع، لأن القطاع هنا 15 والشركة 9، افتراس قلنا هنا. فبالتالي هنا يجب على الشركة مراجعة سياستها في تحصيل حساباتها المدينة. كذلك نقدر نسوي تحليل ثاني بتحليل معدل دوران الذمم المدينة عبر التاريخ أو عبر التطور عبر السنوات. مثلا نقارن حقت 2017 2018 و2019 ونشوف هل مثلا فيه تطور، هل فيه انخفاض، ونبحث عن الأسباب وما هي الطرق لتعزيزها إن كانت هناك نقاط إيجابية، أو لو كان فيه هناك سلبيات فكذلك نقوم بمعالجة النقائص. هذا بالنسبة لمعدل دوران الذمم المدينة. كذلك من النسب اللي نحسبوها معدل دوران الذمم الدائنة. الآن الجزء الثاني، وتعرفوا انتم الذمم الدائنة هي الذمم الناتجة عن المشتريات الآجلة. عندما الشركة تشتري مثلا المواد الأولية أو السلع من عند الموردين وتشتري بالآجل، فينتج عن ذلك ما يسمى الحسابات الدائنة أو الذمم الدائنة. وهنا كلما تتحصل الشركة على فترة سداد أطول، كانت تتذكر وقت عرفناها بما يسمى الائتمان التجاري، كلما كانت فترة السداد طويلة كلما يكون أفضل للشركة، لأن الشركة هنا تقدر تتحصل على المواد الأولية أو السلعة وتقدر تشتغل بها وتدفع بعد فترة. فكلما تكون الفترة أطول بالنسبة للشركة كلما يكون كذلك أفضل. وبالتالي لهنا يفضل أن تكون مدة السداد التي تتحصل عليها الشركة من عند الموردين يفضل أن تكون أكبر من المدة التي تمنحها الشركة لعملائها. عندما مثلا تتحصل الشركة من عند الموردين فترة سداد 30 يوم وتمنح الشركة لعملائها فترة سداد 25 يوم، فهذا ممتاز، لأن لهنا راح تحصل الفلوس من عند العملاء قبل تاريخ استحقاق دفع الأموال إلى الموردين. إذا هذا حسب التقريب. إذا كيف يتم حساب معدل دوران الذمم الدائنة، واللي فسرتها منذ قليل هي ناتجة عن المشتريات الآجلة. إذا نقوم بقسمة تكلفة البضاعة المباعة على رصيد الذمم الدائنة. إذا معدل دوران الذمم الدائنة في هذا المثال تكلفة البضاعة المباعة هنا 8000. إذا تلاحظوا فيها في الجدول اللي على اليسار في الأسفل، الجدول الصغير اللي فيه عدد الأسهم، صافي المبيعات، تكلفة المبيعات أو تكلفة البضاعة المباعة 8000 تقسيم رصيد الذمم الدائنة. رصيد الذمم الدائنة بالطبع موجود من ضمن الخصوم قصيرة الأجل أو المطلوبات قصيرة الأجل اللي هي في هذا التمرين 6000. إذا 8000 تقسيم 6000 يساوي 1.33 مرة. بالطبع دائما نعود أنه النسبة هذه تختلف من شركة إلى شركة ومن قطاع إلى قطاع. نتعدى إلى النسبة الأخرى والفقرة الثانية في لقائنا اليوم، هو بما يسمى بفعالية إدارة رأس المال. إذن فعالية إدارة رأس المال، إذن نشيل هذا النسبة هذه ونعرض أمامكم الجزء الثاني، فعالية إدارة رأس المال. إذن هذه فعالية إدارة رأس المال العامل، وهو هذه المؤشر هو يؤشر إلى مدى استغلال رأس المال الشركة في العملية الإنتاجية، إدارة رأس المال العامل. وكلما كانت هذه النسبة مرتفعة كلما كان الاستغلال
أفضل في الشركة. إذا فعالية إدارة رأس المال هو يحسب كالتالي: رأس المال العامل تقسيم مجموع الأصول. بالطبع نضرب في 100 لكي أتحصل على النسبة كنسبة مئوية. ولكن كيف يحسب رأس المال العامل أو صافي رأس المال العامل؟ صافي رأس المال العامل هو الفرق ما بين الموجودات المتداولة ناقص المطلوبات المتداولة، أو الأصول المتداولة ناقص الخصوم المتداولة. الأصول المتداولة مثل إيش؟ المخزون والذمم المدينة. في تمريننا هنا المخزون والذمم المدينة هذه تسمى الأصول المتداولة، ناقص الذمم الدائنة أو المطلوبات المتداولة. ترى نطبق في هذا المثال لرأس المال العامل يساوي المخزون 4400 من الجدول الأول اللي فيه الأصول، زائد الذمم المدينة كذلك تعتبر من الأصول المتداولة، ناقص الذمم الدائنة. إذا هذا هو تعريف رأس المال العامل. إذا رأس المال العامل بالإنجليزية working capital، أو صافي رأس المال العامل net working capital، وهو الرأس المال المطلوب في العملية التشغيلية. لتشغيل النشاط حقة الشركة يجب عليك مبلغ من الفلوس اللي تقدر تشتري به المواد الأولية ودفع أجور العمال وما غير ذلك. إذا رأس المال العامل يساوي 4400 زائد 2200 ناقص الذمم الدائنة 6000 موجودة في الجدول اللي على اليمين الصغير. إذا رأس المال العامل 600. رأس المال العامل هنا 600 ألف ريال. نعود إلى النسبة الأصلية هي فعالية إدارة رأس المال. فعالية إدارة رأس المال العامل يساوي رأس المال العامل على مجموع الأصول. رأس المال العامل وجدناه 600 تقسيم مجموع الأصول موجود أمامكم في الجدول الأول 26800. 600 تقسيم 26800 تطلع النتيجة 0.0224. نحولها إلى نسبة مئوية، نضرب النتيجة في 100 ونتحصل على 2.24%. ولهنا تلاحظوا أن النسبة هذه نوعا ما منخفضة، ويعني تقدر تقول أن الشركة لهنا تعتمد على العديد من المبيعات بالأحجام مرتفعة أو بأحجام كبيرة بالآجل. وبالطبع لهنا دائما نعود التحليل الجيد يكون حسب معيار ما هو متوسط القطاع حقة هذه الشركة. ولكن مبدئيا هنا النسبة تبدو ضئيلة، ويجب على الشركة مثلا تغيير مثلا استراتيجيتها أو سياستها في من ناحية البيع بالآجل. تلاحظوا إخواني وأخواتي أن التحليل المالي ليس مجرد حساب نسب فقط. الحساب ليس صعب، لأنه الآن ما شاء الله بالإكسل فقط تدخل المعادلة في إكسل، دخل الرقم على طول يعطيك النتيجة، على طول يعطيك الحساب. وكلما تغير الرقم، فرضا أنه المخزون تغير من مبلغ إلى مبلغ، على طول تغير الرقم، النتيجة على طول تحسب ويعطيك النتيجة جاهزة. الإضافة هي تكمن لأنه كل شخص يقدر يسوي هذه المعادلة على إكسل سهلة، أو في برمجية تكون كل شيء جاهز. ولكن ما هو دورك كمحلل مالي أو كمختص في التمويل؟ أنك تقوم بقراءة هذه النسبة وتقوم بتحليلها. يعني لو كانت هناك نقاط قوة في الشركة فتقوم بتعزيزها، لو كان هناك سلبية أو نقاط ضعف أو نقائص، فبالطبع يجب عن البحث عن الأسباب والمسببات وعن الحلول لكيفية تخطي هذا الضعف أو السلبية اللي موجودة في الشركة. بعد مرينا إذا معامل دوران الذمم المدينة ومعامل دوران الذمم الدائنة، فعالية إدارة رأس المال العامل، نمر إلى مجموعة أخرى من النسب يطلق عليها نسب الربحية، ونسب مهمة جدا ويتم اعتمادها في العديد من التحاليل المالية. فكثير من المستثمرون يبحثون عن
الربحية، المساهمون كذلك عن الربحية، البنوك كذلك يبحثون على ربحية الشركة ومدى قدرتها على السداد أو الوفاء بالتزاماتها طويلة الأجل. فالربحية إذن مهمة في عملية التحليل المالي، والعديد من الأطراف تبحث عن قياس الربحية. رح نشوف الآن 3 نسب لقياس الربحية. نبدأ بنسبة العائد على الأصول. نسبة العائد على الأصول بالإنجليزية Return on Assets. Return on Assets، والاختصار المعروف حقتها يتداول كثير ROA. ROA هو Return on Assets، ومعناتها معدل العائد على الأصول. ما هو الهدف من معرفة معدل العائد على الأصول؟ معدل العائد على الأصول هو نسبة مالية تقيس مدى استغلال أصول الشركة في العملية الإنتاجية. كلما كانت هذه النسبة مرتفعة كلما دليل على الشركة أنها تستغل جيدا أصولها في العملية الإنتاجية. مثلا هنا معدل العائد على الأصول قانونه إيش؟ الربح الصافي. أكيد دائما ننتظر من نسب الربحية أنه يكون من ضمن مكونات الربح، يكون في البسط صافي الربح تقسيم على، أو الربح قبل الضريبة على، أو الربح قبل الفائدة والضريبة على. فدائما نسب الربحية تشمل مكون ربح في أحد بنودها في البسط. هنا بالنسبة لمعدل العائد على الأصول هو الربح الصافي على مجموع الأصول. صافي الربح كم في هذا التمرين؟ صافي الربح 10,000. اوكي، صافي الربح اذا 10,000، واذا موجوده كصافي الدخل عندكم في الجدول الصغير اللي على اليسار. صافي الدخل 10,000 على مجموع الاصول 26,800. هنا كم معدل العائد على الاصول؟ 37.31. هذه تعتبر نسبة مرتفعة، نسبة جيدة. ما معناه؟ أن الشركة على كل 100 ريال استثمرتها في الأصول حقتها تحصلت على 37 ريال فاصلة 31 هللة. فهذا يعتبر مرتفع، يعني عائد هنا ممتاز بالنسبة لهذه الشركة، وهي تستغل بصفة جيدة أصولها. كذلك من النسب الأخرى التي يمكن أن نعتمد عليها في تحليل الربحية معدل العائد على حقوق الملكية. النسبة اللي قبلها العائد على الأصول ككل، أصول كل الشركة، يعني مجموع الأصول. في بعض الحالات نحتاج المحلل المالي فقط إلى تحليل أو إلى حساب العائد للمساهمين، أو العائد فقط للملاك. وفي هذه الحالة نقوم بحساب ما يسمى معدل العائد على حقوق الملكية. فالبسط حقته في القانون هو صافي الربح، ولكن ما نقسم على إجمالي الأصول، لأنه إجمالي الأصول في هذه الحالة نبحث على معدل العائد على الأصول، ولكن هنا نريد أن نبحث على معدل العائد على حقوق الملكية. فإذا هو صافي الربح على قيمة حقوق الملكية. صافي الربح زي ما قلنا منذ قليل موجود عندكم صافي الدخل 10,000 تقسيم حقوق الملكية. بالطبع نلقاها في الجزء الثاني من قائمة المركز المالي، وهو تخص حقوق الملكية اللي هي قيمتها صافي حقوق الملكية موجودة أمامكم في الجدول الصغير اللي على اليمين 15,600. إذا نقسم 10,000 تقسيم 15,600 تطلع النتيجة 0.64. نحولها إلى نسبة مئوية، نضرب النتيجة في المئة 64.10. كذلك حسب التمرين هذا يعني عائد بكل صراحة مرتفعة جدا. يعني على كل 100 ريال استثمرها المساهمون في هذه الشركة أو الملاك في هذه الشركة يتحصلون على 64 ريال 0.10، وهذا يعتبر مبلغ مرتفع. اوكي، اذا النسبة الأولى إذا العائد على الأصول يعطينا تقيس مدى استغلال الشركة لأصولها في العملية الإنتاجية. وبالنسبة للنسبة الثانية فهي تخص فقط ملاك المؤسسة أو ملاك الشركة، ومعرفة مدى استغلال حقوق الملكية في العملية الإنتاجية. أخيرا النسبة الأخيرة
هي ربحية السهم، وكذلك معروفة النسبة هذه، وأكيد حتى بالمنطق نقدر نحصلها. ما معنى ربحية السهم الواحد؟ يعني كم يكون نصيب كل سهم من أرباح الشركة. فالقانون حقته واضح. كيف نحسب نصيب كل سهم من الأرباح؟ أنه نقوم بتقسيم الربح الصافي حقة الشركة ككل على عدد الأسهم، على عدد الأسهم، يعني صافي ربح الشركة على عدد الأسهم. وهو بالطبع يعتبر من المؤشرات المهمة، أو من المؤشرات المهمة للمستثمرين في السوق المالي، لمعرفة أو لأخذ القرار الاستثماري. فكلما كانت ربحية السهم الواحد مرتفعة، فكلما يكون السهم مغري أكثر بالنسبة للمستثمرين. إذا نطبق على المثال حقاتنا. ربحية السهم، إذا صافي الربح أو صافي الدخل 10,000 هو نفسه اللي اشتغلنا به للنسبتين السابقتين، تقسيم على عدد الأسهم. عدد الأسهم نفترض أنه عدد الأسهم 1500 سهم موجودة، وكأمامكم في الجدول الصغير اللي على اليسار عدد أسهم رأس المال 1500 سهم. إذا 10,000 على 1500 يساوي 6.67. ما معناه 6.67؟ معناه أن لكل سهم راح يتحصل على صافي ربح، أو يتحصل على توزيع قدره 6 ريالات و67 هللة. هذه يسمى ربحية السهم الواحد، وهي تقوم بتقسيم صافي ربح الشركة على مجموع عدد الأسهم المصدرة لهذه الشركة. حسب التقريب هذا شباب إخواني وأخواتي، هذا أهم محاورنا اليوم، واللي تقريبا نختم به باب التحليل المالي. مازال عندنا محاضرة نكمل المنهج إن شاء الله بكرة في نفس التوقيت، نكمل المنهج كامل 12 محاضرة. هذا هو الأساس حقة المقرر. وأكيد إن شاء الله ما تنساوش السبت المقبل محاضرة إضافية سميتها مراجعة، راح نتطرق لأهم المسائل العملية اللي قمناها. بالطبع نفس التوقيت راح تكون 45 دقيقة، ولكن نحاول نسرع ونسوي أهم المحطات العملية اللي تطرقنا لها خلال هذا الفصل. وكالعادة نختم كل لقاء حي بكويز. يعني اليوم مش نختم اللقاء الحي بكويز، وكذلك غدا، وفي كذلك حلقة المراجعة كذلك راح نسوي كويز مختصر للمراجعة. إذا الكويز في حسب التقريب اليوم 10 أسئلة بسيطة فقط، راح نعطيه تقريبا لكل سؤال دقيقة. بليز ركزوا. وبالطبع إذا فهمتوا الأسئلة هذا فأكيد فهمتوا كامل محاور هذا اللقاء. إذا أمامكم الكويز، وبعدين نقوم بعملية الحل. إذا انتهى الوقت المخصص للكويز. إذا نبدأ الشرح الأول. إذا نعطيكم الإجابات ما شاء الله. إذا السؤال الأول: تهدف معامل دوران الذمم المدينة إلى حساب معدل تحصيل الذمم المدينة الناتجة عن المبيعات الآجلة. ممتاز. إذا نسبة إجابات ما شاء الله صحيحة ما شاء الله. كل الإجابات اللي شاركت كانت صحيحة. أوكي. السؤال الثاني: تهدف معامل دوران الذمم الدائنة. فسرنا في البداية كان تتذكروا المدينة هي المتأتية عن المبيعات بالآجل، وبالنسبة الذمم الدائنة هي الناتجة عن المشتريات الآجلة. إذا الجواب هو الخيار الأول: معدل تحصيل الذمم الدائنة الناتجة عن المشتريات الآجلة. نتعداو إلى السؤال الثالث: لنفترض أن صافي ربح الشركة يساوي 200,000 ريال، ومجموع أصول الشركة 1,600,000 ريال، فإن نسبة العائد على الأصول زي ما فسرنا كان تتذكروا نسبة العائد على الأصول تساوي إيش؟ صافي الربح تقسيم مجموع الأصول أو إجمالي الأصول. يعني 200,000 أو 200 تقسيم على 1600 يساوي 0.125، تضربها في المية
ونتحصل على نتيجة 12.5%. نسب إجابات صحيحة 71%، فيها من المشاركين فقط إجابة خاطئة. نكملوا. إذا كان صافي ربح الشركة 200 ألف ريال، أوكي، هذا صافي ربح الشركة اللي راح يكون في البسط حقة النسبة المالية، ورأس المال المدفوع يساوي 600 ألف ريال، والأرباح المحتجزة تساوي 200 ألف ريال، فإن معدل العائد على حقوق الملكية، هنا فيه شوية ترك صغيرة لهنا. يعني احنا نعرفوا أن العائد على حقوق الملكية يساوي إيش؟ صافي الربح تقسيم حقوق الملكية، وحقوق الملكية تشمل زي ما فسرناها سابقا رأس المال المدفوع زائد الأرباح المحتجزة، ولو في علاوة إصدار كذلك تسمى أو تعتبر من حقوق الملكية. يعني في هذا التمرين رح نقوم بتقسيم صافي الربح 200 ألف ريال، إذا 200 في البسط، تقسيم على المقام عن 600 زائد 200، لأن 600 ألف رأس المال المدفوع والأرباح المحتجزة كلاهما يمثلان حقوق الملكية. يعني بعبارة أخرى رح نقسم 200 على 800 تطلع النتيجة إذا 0.25، نحولها إلى نسبة مئوية 25%. السؤال الموالي: إذا كان صافي ربح الشركة يساوي 400 ألف ريال، وأن عدد الأسهم المصدرة 800 ألف سهم، فإن ربحية السهم الواحد، أكيد بسيطة كذلك هذه، يعني نصيب كل سهم من الأرباح أو نطلق عليها ربحية السهم الواحد، تقسم صافي الربح على عدد الأسهم 400 ألف ريال تقسيم 800 ألف ريال، يعني راح يكون نصيب كل سهم من الأرباح نصف ريال. نصف ريال هو ربحية السهم الواحد. ممتاز كذلك، نسب دائما ممتازة، نسب إجابات صحيحة. لمعرفة معدل دوران تحصيل الذمم المدينة الناتجة عن المبيعات الآجلة حسب التقريب، هذا السؤال معكوس للسؤال الأول. إذا لمعرفة تحصيل الذمم المدينة إيش نقوم بحساب؟ معدل دوران الذمم المدينة. أوكي، ما عنده اللي يجاوب أو يجاوب اثنين معدل العائد على حقوق الملكية ما عنده ولا أي علاقة، لأنه هذا عائد ربحية، وإحنا نحكيه هنا معدل تحصيل الذمم المدينة. كيف نقيس التحصيل الذمم المدينة؟ نقوم بحساب معدل دوران الذمم المدينة. إذا عملية سهلة. إذا قال معدل دفع الذمم الدائنة، فأكيد تكون النسبة معدل دوران الذمم الدائنة. نمشي إلى السؤال السابع: الموجودات المتداولة ناقص المطلوبات المتداولة تساوي صافي رأس المال العامل. قلناها صافي رأس المال العامل هي الأصول المتداولة ناقص الخصوم المتداولة، أو الموجودات المتداولة ناقص المطلوبات المتداولة. يعني المسميات تختلف، نقول أصول وإلا موجودات، نقول خصوم وإلا مطلوبات أو التزامات. أوكي، فهذا يساوي صافي رأس المال العامل. السؤال الموالي: يقيس معدل العائد على الأصول مدى. اللي جاوب على مدى استغلال السيولة في العملية الإنتاجية خاطئ، لأن ما عنده علاقة بالسيولة، هذا معدل عائد، فأكيد ننتظر نتيجة لتبرز العائد أو مدى استغلال الجيد للأصول. إذا زي ما فسرناه هو يقيس مدى استغلال أصول الشركة في العملية الإنتاجية. معدل العائد على الأصول إذا يقيس استغلال أصول الشركة في العملية الإنتاجية. إذا هذا هو الجواب. السؤال الموالي: لنفترض أن قيمة المخزون تساوي 300 ألف ريال، وقيمة الذمم المدينة 200 ألف ريال، وقيمة الذمم الدائنة 400 ألف ريال، فإن رأس المال العامل يساوي. فسرنا منذ قليل رأس المال العامل يساوي الأصول المتداولة ناقص الخصوم المتداولة، أو الموجودات المتداولة ناقص المطلوبات المتداولة. ونعرف احنا الأصول المتداولة فيها المخزون زائد الذمم المدينة. يعني في هذا التمرين 300 زائد 200 ألف، هذه تسمى الأصول المتداولة، ناقص الذمم الدائنة. الذمم الدائنة 400 ألف، إذا 500 ناقص 400 تساوي 100 ألف ريال. إذا الإجابة هي 100 ألف ريال. نختم بالسؤال الأخير: إذا كانت
قيمة رأس المال العامل تساوي 800 ألف ريال ومجموع الأصول 8 مليون ريال، فإن معدل فعالية رأس المال العامل تساوي، بالطبع نقسم 800 على 8 مليون، نقسم رأس المال العامل على مجموع الأصول 800 ألف ريال تقسيم 8 مليون، تطلع النتيجة 0.10، تحولها إلى نسبة مئوية مضروب في المية 10%. إذا هذا هما النسب، حاولوا تراجعوهم كذلك أكيد، على الأقل باش يطرح منهم بعض الأسئلة في الاختبار النهائي، هي نسب بسيطة. بارك الله فيكم، شكرا جزيلا على المتابعة. ما تنساوش غدا لقاءنا الأخير في المنهج، والسبت المقبل بإذن الله لقاء المراجعة لأهم الجوانب العملية. إذا شكرا جزيلا لكم، بارك الله فيكم، وملتقانا غدا في نفس الموعد. تصبحون على خير.